السلام عليكم. في هذا الفيديو سوف نتحدث عن طريقة حساب أعداد المصابين بفيروس كورونا في منطقتك أو في بلدك. ربما تتعجب وترد علي قائلا: أنا أعلم عدد المصابين في بلدي، إنهم يعلنونها يوميا في الأخبار، كذلك يمكنني أن أطلع عليها مباشرة على الإنترنت. هذا صحيح، لكن ذلك هو العدد المعلن من الإصابات التي فحصت، لكن العدد الحقيقي أكبر من ذلك بكثير. ببساطة لأنه يوجد عدد أكبر من الناس لم تظهر عليهم أعراض الفيروس بعد، أو أن منهم من ظهرت عليهم أعراض، لكن تلك الأعراض ليست بالمستوى الذي يدفعهم لإجراء الفحص. بداية وجب التنويه إلى أن هذا الفيديو مستوحى من موضوع كتبه شخص يدعى توماس بويو على مدونة ميديوم. تحليل وبحث رائع، وقد قرأ أكثر من 40 مليون مرة. الرابط إلى الموضوع الأصلي وكذلك إلى الترجمة العربية موجود في وصف هذا الفيديو. إذن فلنبدأ. هذا رسم بياني من موضوع توماس بويو، وهو يمثل الحالات المسجلة في مدينة ووهان الصينية منذ بداية الوباء. المحور العمودي يمثل عدد الإصابات، والمحور الأفقي يمثل الأيام. فلنأخذ مثلا 23 يناير 2020. هذا العمود الأصفر يمثل عدد الحالات المسجلة في ذلك اليوم، والذي يقارب 300 حالة. إلى اليسار من هذا العمود الرمادي الذي يقارب 2500، والذي يمثل الحالات الحقيقية المصابة بفيروس كورونا. لكن كيف علموا بهذا الرقم إذا كان عدد الحالات المسجلة ذلك اليوم هو 300 حالة فقط؟ الطريقة المتبعة هي أنه عند إجراء الفحوصات على هؤلاء الأشخاص كانوا يسألون: متى ظهرت عليك هذه الأعراض أول مرة؟ فيقول المصاب مثلا أنه قد ظهرت عليه هذه الأعراض قبل 10 أيام. إذن يعودون قبل 10 أيام ويضيفون تلك الحالة، أي 13 من يناير، لأنه يمثل التاريخ الفعلي لظهور الأعراض على هذا الشخص. لذلك تمكنت السلطات الصينية من رسم هذا المنحنى ذو الأعمدة الرمادية بناء على تاريخ ظهور الأعراض على المصابين. مدينة ووهان الصينية أغلقت في 23 من يناير. إذن فلنرسم خطا هنا يفصل بين مرحلة ما قبل الغلق وبعده. سنلاحظ أن بعد الغلق بأيام بدأ الوباء يتباطأ في انتشاره وفقا للأعمدة الرمادية التي تمثل الأعداد الحقيقية، لكن الحالات المؤكدة بقت في التصاعد، وهذا بسبب التأخر. هذا يعني أنه إذا قمنا بأي إجراء فلن نرى فعله إلا بعد أسبوعين. قد تقول أن الأوضاع ليست بذلك الشكل السيء، لكن هذا ما كان ليكون لو لم تغلق المدينة بشكل تام ومحكم. وإن لم تتخذ السلطات الصينية ذلك لتصاعدت الحالات بشكل خيالي. بالإضافة إلى أن هذا الرسم البياني لا يمثل كل أعداد المصابين، بل يمثل الحالات الجديدة كل يوم. ولإيجاد العدد الإجمالي كان يجب جمع كل هذه الأعمدة وتركيبها فوق بعضها لكل يوم. مثلا لمعرفة كل الحالات المصابة في 22 من يناير كان يتوجب جمع كل الحالات السابقة، وإن فعلنا ذلك فسنخلص إلى 12,000 إصابة حقيقية. لكن إذا جمعنا الأعمدة الصفراء والتي تمثل الأعداد المؤكدة كنا سنخلص إلى 444 حالة فقط. وهنا تكمن الخطورة، أي أنه في حين كان الكل يظن أن أعداد المصابين حوالي 400 حالة، فإن الأعداد الحقيقية كانت أكبر من ذلك بكثير. الصينيون قاموا بعدد هائل من الفحوصات، لكن تخيل كيف سيكون عليه الوضع في بلد لا تقام فيه الفحوصات على نفس النطاق. مثلا في الجزائر لا تجرى الفحوصات إلا في 3 مدن فقط، والنتيجة تستغرق 3 أيام للحصول عليها، بل أن هناك من وصلت نتائج فحصهم بعد وفاتهم. لكن في الدول المتقدمة كان الفحص يستغرق 15 دقيقة فقط، بل إن بلدانا كانت تفحص الناس في طابور السيارات. هذه قائمة بعدد الفحوصات لبعض الدول. لم يكن متاحا الوصول إلى عدد الفحوصات لكل الدول، كما أن هذا الرقم لا يحدث يوميا. البلد العربي الوحيد في هذه القائمة هو البحرين، الذي قام بأكثر من 8,000 فحص. كما تلاحظون أن كوريا الجنوبية بذلت جهدا جبارا في عملية الفحص الذي تجاوز 200,000. أنا أركز هنا على الفحص لأن الفحص عامل أساسي في معرفة مدى انتشار الوباء والتصدي إليه. إذن كيف نحدد عدد الحالات الحقيقية في بلد ما؟
بداية، نسبة الوفيات غير نهائية بعد، لأننا نعلم عدد المتوفين لكننا لا نعلم بالتحديد العدد الحقيقي من المصابين، ولن يكون باستطاعتنا تحديد هذا الرقم إلا بعد نهاية هذا الوباء. لكن نسبة الوفيات إلى الآن تتراوح بين 0.4 مثلا في ألمانيا إلى 9% في إيطاليا. منظمة الصحة العالمية تقدر هذه النسبة ب 3.4، وهذه النسبة غير دقيقة لأنها مبنية على الأرقام الحالية من المصابين، وقد يرجع ارتفاع هذه النسب في بلدان معينة إلى عدم إجراء فحوصات كافية، وكذلك انهيار النظام الطبي في بعض منها مثل الجزائر وإيران. كذلك نحن لا نعلم حتى الآن مدى تأثير درجة الحرارة على هذا الفيروس. إن كانت درجة الحرارة تؤثر عليه فهذا قد يقلل من انتشاره مع قدوم فصل الصيف، كما يحدث الأمر مع فيروس أنفلونزا. إذن لتبسيط الحساب فلنعتبر أن نسبة الوفيات في الحالات العادية هي 1%، لكن يمكنك اعتبار أي نسبة شئت وإعادة الحساب إن أردت. الآن سوف نحسب المدة من انتقال العدوى إلى الوفاة، لذلك سوف نستعين بهذين الجدولين. الجدول الأول يبين فترة الحضانة، أي الفترة من يوم الإصابة إلى يوم ظهور أول الأعراض، والتي هي حوالي 5 أيام. الجدول الثاني يبين المدة من ظهور أول الأعراض إلى يوم الوفاة. الأرقام متباينة في هذا الجدول، لذلك لتبسيط هذه العملية فلنعتبرها 15 يوما. والآن علينا أن نحسب زمن تضاعف عدد الإصابات، والجدول التالي يبين ذلك. في إيران كان يتضاعف عدد الإصابات كل يوم تقريبا. في السفينة التي حجر عليها في اليابان كان يتضاعف عدد الإصابات كل 4 أيام ونصف تقريبا. في مقاطعة هوبي الصينية كان يتضاعف عدد الإصابات كل 2 يومين ونصف تقريبا. بالاعتماد على منحنى الإصابات في إيطاليا نلاحظ أن عدد الإصابات يتضاعف كل 5 أيام، وهو نفس الشيء بالنسبة لإسبانيا كذلك. لتبسيط العملية فلنعتبر أن عدد الإصابات يتضاعف كل 5 أيام. هذا الرقم يعتبر متواضعا بعض الشيء، ففي بعض البلدان التي لا تراعى فيها معايير الحيطة يتضاعف عدد المصابين بأسرع من ذلك بكثير. الآن وقد أصبحت لدينا كل المعطيات: نسبة الوفيات، المدة من يوم الإصابة إلى يوم الوفاة، وعدد أيام تضاعف المصابين. إذن فلنحاول أن نستقرئ ما الذي يحدث في المنطقة أو البلد الذي تعيش فيه بناء على هذه المعطيات. فلنفترض أن شخصا مصابا بفيروس كورونا كوفيد-19 توفي اليوم. بناء على تقديراتنا فإن هذا الشخص يكون قد أصيب بالفيروس قبل 20 يوما. هنالك احتمال ضئيل أن هذا الشخص يكون الوحيد الذي أصيب بالفيروس قبل 20 يوما، ولسوء حظه توفي اليوم. لكن بناء على تقديراتنا وباعتبار نسبة الوفاة التي هي 1%، يفترض أن هنالك 100 إصابة قبل 20 يوم، وواحد منها فقط توفي، أي 1%. لو افترضنا أن نسبة الوفيات كانت 5%، فهذا يعني أن 20 شخصا أصيبوا بالفيروس قبل 20 يوما. هذه نسبة واردة لأننا نلاحظها في بلدان عديدة عبر العالم. إذا كانت لدينا 100 إصابة قبل 20 يوما، فبعد 5 أيام من ذلك سوف يتضاعف هذا العدد إلى 200. هذه 200 هي ليست 200 جديدة، هي 100 مضافة إلى 100 السابقة. وهذا العدد هو متفائل بعض الشيء إذا اعتبرنا أنه لا توجد إصابات قبل 20 يوما. إذن بعد 5 أيام أخرى ستصبح هذه 200 400، وبعد 5 أيام أخرى سوف تصبح هذه 400 800 حالة، وبعد 5 أيام من ذلك، أي في نفس اليوم الذي توفيت فيه حالتنا المفترضة، سيكون عدد الإصابات قد بلغ 1600 حالة. أمر مرعب، أليس كذلك؟ تذكر أن هذه الحسابات متفائلة جدا لأنها تعتبر نسبة الوفيات 1% فقط. إن مات شخصين في منطقتك اليوم بفيروس كورونا فهذا يعني أن الفيروس يحمله على الأقل 3200 شخص. إن مات 4 فالفيروس يحمله 6400 شخص. قد تظن أن هدفي هو إخافتك أو إرعابك. لا، هذا ليس هدفي، بل هدفي هو إطلاعك على الحقيقة ومدى خطورة الأمر. خروجك من البيت واختلاطك بالأشخاص وعدم غسيل يديك سيزيد من تسارع انتشار الوباء في مدينتك وفي حيك ليصل إلى بيتك. بما أنك تشاهد هذا الفيديو على قناتي فالأرجح أنك شاب صغير السن. شاب صغير السن، ذلك هو المركب المثالي لفيروس كورونا.
كوفيد-19. دعني أسألك سؤالا: هل ترضى أن تموت أمك؟ هل ترضى أن يموت والدك؟ جدك أو جدتك؟ هل ترضى أن يموت أحد أقاربك أو جارك؟ ربما لن تحزن لموت جارك إن كان جارك هذا الحيوان أو هذا أو هذا أو هذا أو واحد من هؤلاء، لكن على الأرجح أنت لا تشاهد هذا الفيديو إن كنت تجاور واحدا منهم، إلا إذا كنت من المخابرات طبعا. أنت لا ترضى أن يموت واحد من أهلك، لكن الأسوأ من ذلك أنك قد تكون السبب في هلاكهم. هل تعلم أن فيروس كورونا معظم ضحاياه من كبار السن وذوي الأمراض المزمنة؟ أريد أن أعرض عليك جدولين آخرين. هذا الجدول يعرض نسبة الوفيات بين الفئات العمرية على اختلافها. كبار السن معرضون لخطر أكبر، لكن صغار السن ليسوا في منأى عنه، حتى وإن صغرت النسبة إلا أنها غير منعدمة. هذه ممرضة بريطانية في الثلاثينيات من عمرها، كانت في صحة جيدة ولا تعاني من حالات مرضية سابقة، فقدت حياتها بسبب هذا الفيروس. وهذا طفل بريطاني في 13 من عمره غادر الحياة في 31 من مارس الماضي، وللأسف لم تستطع عائلته حضور جنازته. قد تكون صغير السن، لكن هذا لا يعني أنك في صحة جيدة، أو ربما لديك في البيت أخ صغير يعاني من مرض مزمن. وهذا جدول آخر يعرض نسبة فتك فيروس كورونا بذوي الأمراض المزمنة. مرضى السرطان، ضغط الدم، ذوي الأمراض التنفسية والسكري في خطر كبير، ومرضى القلب في خطر أكبر. في 11 من مارس الماضي قالت المستشارة الألمانية أنجيلا ميركل أن فيروس كورونا قد يصيب 70% من الشعب الألماني. 70%! تخيل أن هذا الفيروس يصيب 70% من سكان بلد تعداده 40 مليونا. هذا يعني أن 28 مليون شخص قد يصابون بالفيروس. كم هي 1% من 28 مليونا؟ قد يموت في ذلك البلد 280 ألف شخص. هل أنت مستعد لهذه المسؤولية؟ إذن ابقى في البيت وحافظ على مسافتك مع الأشخاص، واغسل يديك مرارا وتكرارا، وحافظ على حياتك وحياة أهلك وحياة الناس في بلدك.